صانع، واحد من كبار صناع هذه الملحمة، سيحضر معنا بعد لحظات قليلة من الآن الناخب الوطني وليد الركراكي. وليد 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 وليد. وليد، ما يمكنناش نلقاو وصف هادشي اللي وقع اليوم. المغرب في ال demi-finale ديال la Coupe du monde grâce à toi. الفضل ليك، الفضل لهاد الرجال. يوم تاريخي لكرة القدم الوطنية. شنو واقع اليوم هنا في الدوحة؟ Un match très difficile. شوف، بدات من الصباح، اكرد ومزراوي ما كاينينش، سايس لعب blessé، دخل مسكين حتى ال maximum، الدراري تقاتلوا وشفتوا الدراري هما ديروا النية. كانوا رجال، تاقوا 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 تاقوا. اللي مهم هي المغرب demi-finale. كنا بلاد الاول في افريقيا اللي كنا دوزنا les poules في 86. دابا دخلنا في demi-finale، طلعنا الراية ديال المغرب والرايه ديال l'Afrique ولا الراية ديال العرب، بلاد عرب. ال Coupe du monde في بلاد عرب، كان مهم واحد بلاد تا هو عربي يكون هنا. مازال ما درنا والو وليد، لا؟ لا لا، مازال ما درنا والو. بالحق دابا المغرب يقدر يتفرقع اليوم، يبروفيتيو، يوجدوا راسهم demi-finale ان شاء الله. مبروك خويا، مبروك، félicitations، félicitations. نعود اليك عادل. يوم تاريخي، يوم اسطوري، واحد من اهم الاحداث في تاريخ المغرب العظيم. اليوم رجل المباراة ياسين بونو، رجل اسد من اسود الاطلس. ياسين، حدث شخصيا مازال ما مصدق شنو واقع اليوم هنا في الدوحة ياسين. كما شتي، يعني هذا الفريق ما عنده حتى شي limite. ماشي يعني ما صعيب نلقى كلمات باش نوصف هذا الفريق. معنى الكلمه، نلقى الكلمات ياسين اليوم رجل معنى الكلمه. مباراة كبيرة بزاف، ضغط كبير كبير كبير. انا ما مصدقش، مازال ما مصدقش الواقع اليوم. كما با صعيب نعلق على بحال هذه اللحظه. نبغي نشكر كاع الجماهير صراحة اللي تيساندونا، كنشكر اللاعبين اللي المجهود اللي داروا ما يمكنش، يعني اللاعبين المصابين واللاعبين اللي دخلوا كانوا في مستوى كبير. الحمد لله، عاش المغرب. رجل رجل خويا، ميرسي. ياسين بونو، واحد من العظام اليوم، من اكبر واهم اللاعبين في تاريخ المغرب. اذا هنا في الدوحة رجل الدورة بامتياز، واحد من كبار اللاعبين، سفيان مرابط. Unbelievable moments, a great performance, a great day for us together as a Moroccans. We are very, very, very proud today, خويا. Thank you very much. The only thing what I can say is الحمد لله، الحمد لله، الله سبحانه وتعالى is with us. He's with us. All the Muslims, all the Moroccan fans, all the people around the world who are with us. They're praying, they are crying, they are happy. This is for you. This is all for you. This tournament, we do it for you. And الحمد لله، إن شاء الله، we're gonna make you more proud, إن شاء الله. Sufyan, can you explain what happened here in Doha since the first day? It's a dream. It's a dream. It's a big dream for us today. Yeah, it's unbelievable. It's more than a dream. That, with all the respect, Morocco, الحمد لله, we are in the hall of the semi-finals now. We deserve this. We fight for it from the first day we are here. We believe in our qualities. We know it. We know it will. It's not easy. Nothing is easy in life. But if you see how we fight, how we defend, it's unbelievable. This team spirit, this team, and we deserve this. We deserve this a lot. Thank you so much, brother. Thank you so much. نعود إليك عادل في البلاتو. أعود إليك، معي أحد نجوم المباراة سفيان بوفال. واش هادشي حقيقة ولا كنحلموا ولا شنو وقع اليوم؟ باقي كنحلموا، ولكن ما بغيتش نوض من النعس صراحه. الحمد لله، نشكروا كل شيء جمهور مغربي، والحمد لله حنا demi-finale وباقي القدام ان شاء الله يا ربي. قول لنا شنو وقع اليوم في هذا الماتش، هاد la pression كيفاش؟ الله يحسن عوانكم، انا ما كان عنديش رجلين باش نوقف. الله يحسن عوانكم، شنو نتوما كيفاش جريتوا هذا الماتش اليوم؟ عرفتي صراحه، من كتكون في ال terrain ما كتفكرش على هادشي، انت كدير خدمتك والحمد لله الله معنا. دابا حنا ما بقاش كاع قادر كنهضر، ولكن الحمد لله فرحنا كلشي والدينا، كلشي المغرب، وباقي القدام ان شاء الله، ما غنحبسوش دابا. شنو؟ الله الله. الله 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 الله، الوطن الملك. هنيئا للمغرب ملكا وشعبا. شكرا لك. في اول مشاركة له في المونديال، زكريا ابو خلال المبدع. برافو، تبارك الله عليك، ما شاء الله عليك، ما عندي ما نقول لك. السلام عليكم، الله يبارك فيك. الحمد لله، فرحانين بزاف، كنحلموا، ولكن كان الله معاك، كلشي يقدر. ربي كبير ولا لا؟ ربي كبير. اليوم كنشوفوا هذا الشيء ما مصدقينوش، هذه النعمة ديال الله سبحانه وتعالى كبيرة بزاف اليوم. الله اكبر، الله اكبر. واحد كاينه النيه، كنتوكلوا على الله، بسم الله، وكان الله معاك، حتى واحد ما يقدر يربح منك. نقز، جلس، ضرب راسك مع الحيط، ما كاين حتى واحد غادي يربح منك. ما كانش ماتش سهل اليوم. كيفاش جريتوا انتم هذا الماتش زكريا ملي دخلتي في deuxième mi-temps؟ كل ماتش ماشي سهل. لعبنا على اسبانيول واعرين، كرواتيا، بلجيكا، كندا، دابا البرتغال، ولكن l'équipe عندهم النيه، كلهم باغيين يخدموا. ال coach عنده كيورينا كيفاش بغى يلعب، وكنلعبوا كيفاش هو كيقول لنا. كل فرقه تقدر تربح منها. تبارك الله عليك. الله يبارك. Félicitations، مبروك، الف شكراً. الف مبروك. بارك الله فيك. تبارك الله عليك خويا العزيز. كان معنا زكريا ابو خلال، صنع هذا الانجاز التاريخي للرياضة الوطنيه. سي فوزي القجع، اكيد ما يمكن لنا نقول لك غير الف مبروك. لكل مجتهد نصيب. Bravo، chapeau، هنا من عندي. الله يعزك. اكيد شيء رائع اليوم. المهم اليوم هذا الانجاز والتاهل، كيف قلتي، اولا خصنا نهديوه للرياضي الاول صاحب الجلاله نصر الله سيدنا، اللي بالرعايه نتاعو الدائمة وبالتوجيهات نتاعو قبطنا في خدينا الطريق الصحيح، الحمد لله. والفريق الوطني اليوم المغربي في المربع الذهبي لكأس العالم، وهذا بطبيعة الحال أكبر وأحسن هدية للجمهور المغربي المتعطش والواقف إلى جانب هذا الفريق، ولكن أيضا هي هدية لكل الجماهير العربية والإفريقية والمغاربية أينما كانت، والتي تساند وتشجع الفريق الوطني. أعتبر بأن الفريق الوطني اليوم جسد البعد الثقافي والتاريخي لمملكة عظيمة تاريخها 12 قرنا، وعلى قيادتها ملك عظيم وجمهور وشعب كبير وعظيم. هنيئا لنا، هنيئا لنا. كانت هذه كيفاش فريق عربي يوصل نصف نهائي كاس العالم؟ التاريخ اثبت ان العرب موجودين. تحية للاسود، تحية للمغرب. الان بالحق الان الشاهيه تجي مع الاكل، ويلزم نطمعوا في هذه الكاس لانها تفتح ابواب ولكن قد لا تتكرر. ما عمله المنتخب المغربي اسلام شيء يدرس في كتب التاريخ، اقوى دفاع في تاريخ كاس العالم، هدف ما شاء الله بعد 5 مباريات، طيح البرتغال، طيح اسبانيا، طيح بلجيكا، تجاوز كرواتيا. والاكثر في النجاح أن المنتخب المغربي مثلا إذا اعتبرنا فاجأ كرواتيا، بلجيكا كانت محذرة ولكن أيضا لم تنتصر، إسبانيا كانت عينها على الأسود لأنهم وقفوا كرواتيا وبلجيكا ولكن أزاحوهم، البرتغال كانت منتبهة جدا وقرأوا خطة الركراكي، ولكن مرة أخرى الأسود بالروح، بالجماعية، بالإمكانيات الفردية اللي فما نجحت. أنا جاي ونحكي مع مارسيل ديسايل باش نكونوا إن شاء الله في ماتش إنجلترا فرنسا بعد ساعة ونص تقريبا على بي إن سبورتس حصريا. قال لي كلمة، قال لي ما عمله الأسود شيء خرافي وأسطوري. قلت له علاش مارسيل؟ قال لي لأنه المنتخب المغربي الحقيقة ما كنتش نتصور اليوم على البرتغال على المستوى الذهني، على المستوى البدني، على مستوى القوة أنه يكونوا جاهزين مرة أخرى رغما عن الغيابات. المنتخب المغربي مازال ينجح. السر للركراكي وأولاد الأسود ورجال المغرب لابد أن نبتعد عن التشبع. الآن ما دام وصلت semi-finale كل شيء جايز، كل شيء ممكن.